انتو كرار شنو تكونون مع بعض؟ توضيح للمشاهد، انا اعرف. شوف، انا وكرار احنا هو كل شيء لي وانا كل شيء له، يعني احنا شلون احنا يعني واحد مساند الثاني، وبعدين يعني نحكي عنه. دقيقة. عزيز، انت من سمح لك تسال هذا السؤال؟ اول شيء انا قلت لك ببداية البرنامج ممنوع تسالها هيك، فمو من المفروض تسالها، تمام؟ لا، السؤال بس توضح يعني هي. لا، ما مقبول. يلا همسة، يلا قومي. كرار. انت ما تسال هي سؤال. لا، هو أنت هو السؤال للتوضيح يعني. عزيزي، بالبداية اتفقنا وقلت لك ممنوع تسالها هي سؤال، فمو من المفروض تسالها. يلا قومي. لا، السؤال هي تقدر ما كرار تجاوب اصلا. شوية. تقدر ما تجاوب. لا، ما مقبول. عادي، يحذفه بعدين. حتى لو ما مقبولة من عندك، لانه احنا اتفقنا، يعني انت هسه ما احترمت على هذا الحكي. لا، مو شغله ما احترمت، بس هو لاجل التوضيح بس للمشاهد. لا، يعني انت اللي ضوجتني واذا السؤال تريد كرار يعني في المونتاج. لا، ما يصير هيك. يلا قومي، يلا يعني، يلا. هي سؤال تقدر كاميرات عزيزي بس. تقدر ما يعني تقول لا، ما لا تعليق. يا اخي، ما حد قال لك اسال هذا السؤال، بالبداية قلت اسئله، قلت لك لا، خلاص بعد. بقي المايك، بقي المايك، بقي المايك، يعني السؤال ترى ما بيشوه يعني. لا. كل المشاهدين وانتم بس حلقة. عزيزي، هسه طفي هذه الكاميرات. ما مطفيها. لا، طفيها طفيها. هاي قول طفيها. طفيتها. لا، مو قول طفيت، شنو هو حكيتي؟ يلا عيني. مو احنا اتفاق اليوم ومحضرين يعني وضعيتنا وجايين مسافات يا أخي، بعيدة عادي قلت لا كرار. تسأل هذا كرار. السؤال. عادي، يقص سكت، أنت ما عليك، يقص سكت. يقص. لا، هو عادي. ينقص بالمونتاج لا، يعني. ما ينقص هذا. سكتي سكتي، ما عليك. اول شيء ما ينعرض اصلا البرنامج هذا، هاي الحلقة ما تنعرض، تمام؟ يلا قومي. وهاي يلا عيني. الكادر جاي يعني من هناك لهنا، واكو ناس جاي من بغداد، واكو يعني وضعيتنا. يا حبيبي، انتم بديتوا بها، انا ما قلت لكم هيك تسووا. كرار اهدأ لا، شوية، السؤال يعني ممكن ما خلاص، تقدر نطلع. تجاوب، تقول لا تعليق ونعبر خلاص. السؤال. خلاص، اهدى اهدى. ما يصير هيك يا عيني. يلا الغي هذا القطع، شو اسمه، الحكاية الغيها okay. بالمونتاج okay. كملوا الحلقة. يلا. ما يصير هيك. بتقطعها؟ يم المخرج. المخرج يابا. ويعني هو البرنامج مبني هذا السياق مالته على هالوضعيه هاي، يعني لازم الاسئلة كلها تتجاوب. عزيزي، لا اسئلة ولا شيء، الغي الحلقة وهاي هي. يلا همسة، يلا عيني، جيبي شغلاتك، وين موبايلك؟ يلا مشينا. ما يصير هيك يا اخي. لا، ما يصير هيك ولا هاي، لا، ما يصير هيك ولا هاي. كرار، شوية اهدى، استغفر. تمام. ما يخالف، كرار. لا تخلونا سواء نحكي عندك. بقى. يلا امشي امشي يلا. ايش فيك؟ شوية شوية كرار، اهدى. احنا هذا كله موثق، يعني هذا الكلام ما يصير هيك، احنا صار موثق عليك مطالبه قانونية، احنا جايين يعني من هناك لهنا على مود هاي الحلقة ومفرغين انفسنا وهاي مصاريف كلها. هي السؤال تقدر يعني ما تجاوب على طبيعي. اول شغله هو اتفاق، تمام؟ اتفاق، السؤال قلتوا لنا نقول لكم اياه، قلت لكم لا، خلاص بعد ليش رجعتوا كررتوه؟ ما خلاص. يصير. خلاص، ما صار شيء، خلاص. يلا. اهدى. ما صار شيء، يقول يا الله تعالى. يلا. استاذ كرار. انا هذا يعني هذا يبقى عليكم مطالبه قانونية. حبيبي، يبقى لا هاي يعني لا وثقت. مطالبه قانونية ولا شيء، اول شيء احنا اتفقنا. لا، خلاص، ما يصير، يعني عادي. وقلت لكم لا تسالون هذا السؤال، قلتوا لي ماشي تمام، ليش رجعتوا صح. سالتوا؟ احنا قلنا لكم هذا السؤال شوي احنا مبتعدين عنه، ما نحب ان ليش انتم يعني انا شفت واحدة من الحلقات مالكم توقعوا على ال social media. احنا كيفنا بمنصاتنا نقدر نحكي ونقدر ما نحكي، هذا الموضوع خاص فينا، اما بالبرنامج احنا اتفقنا غير اتفاق. خلاص هاي خلينا نروح، يلا هاي مو زين، استاذ كرار، ما صار شيء، كملوا الحلقة، نثون على هذا الموضوع ورا الحلقة. كمل الحلقه، لازم يعني تكمل. إحنا جايين الكادر ويعني تعرف انت بعد. okay، عيب يعني مهم. هذا ما قلت. هذا ما له علاقة. المخرج قال لي انا ما له علاقة. طبعا هاي فكرتي، معذريني والله، انا جدا اعتذر من عندك طبعا. كرار. والله العظيم. وياهم يعني انا جبتك وياي سند، يعني حتى هنا والله يعني ابد ما خلص من عندي. تحياتي. لا يا قلبي يا قلبي، لا صديق. يعني انا طبعا. لا، على راسي. اتفقت ويا شكل ويا قررت بقى الشكل هذا. تعال ركبوا لها المايك، ركبوا لها المايك. هلا. انا ما اعرف الموضوع. لا كرار، والله يعني ابد، يعني انا والله دائما اقول هو وياي وصار لي ساعة شوي اتصلت نلطف. وياهم يعني هسه. نلطف الجو. حملتنا فقط على هاي اللحظة تحمليني بيها. يلا وصلت 8 سنوات تصورين. لا، انا راح اطلعها منك بعدين والله، بس خلينا نرجع هسه، خل تخلص الحلقة ما نعرف. يلا تفضل. نلطف الجو بس. يا تلطف الجو، غير هسه قلت هسه راح اصير دق ملاطم، وين اروح؟ شلون المقلب؟ المقلب حلو. طبعا تحياتنا للمخرج والكرار. اي. وعاشت ايدهم على المقلب هذا. عشتهم وانت بس تهبطون بيا، عشتهم. ناخذ فاصل حتى نرتاح. اي اكيد.